هذا الشخص طبعا كل العراقيين يعرفوه، هذا الشخص اسمه علي شاكر. اكو فيديو له يقول انه اني ما عندي تيك توك. بالنسبة للتيك توك، انا ما عندي تيك توك. سالفة انه تنشر دقيقة او دقيقتين او 3 دقائق ما تكفيني. علي شاكر ما ينقاس بدقيقتين او بالعدد اللي حاصرك بيه التيك توك. متاكد 100% انه انت ما عندك تيك توك؟ طلع بالفيديو وطلع باليوتيوب يقول اني ما عندي تيك توك. طبعا هذا الشخص انا احترمه واني من متابعينه ومحتواه كلش حلو، بس اريد اعرف ليش كذبت وقلت اني ما عندي تيك توك، والتيك توك مالتك موجود وفيديوهات انت مسويها. راح اراويكم فيديوهات هو ناشرهن بنفسه، راح اراويكم فيديوهات هو 24 ساعة كان بالتيك توك. الحساب لحد الان موجود بالتيك توك والناس كلها مغلسه وما يدرون بيه. تعال تعال تعال، شنو هذا وياك عودي؟ إيه. احلف. بالعباس. بالعباس هذا وياك انت؟ وانا علم على الخد.